كسرتني انت وقمت وعبرتك بسرعة. لا تقول لي الكسر ما يون على المجبر. قصيت العفق كنت تاكل بيه وخليت التمر بالقاع يتطشر. ما تخطر ببالي حتى بالصفنات، والاصفر كرهته لان انت اصفر. انا صادق كنت وياك بالهمسات، انا صادق كنت وياك بالهمسات، ومن كذبك علي خليتنا اتكتر. اهلي علموني والامثال هواي، الطيب اللي تزرعه باي ارض خضر، بس وياك انت وانت صبخه ودود، مثل شيطان يكره هيبة المنبر. تريد اقعد بقلبك وادفع عن ايجار، غم الاجرالي وغم المأجر. اللعبة انتهت، حتى الشبك شالوه، الشوط الثاني خلص الحكم.